مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. هلأ اليوم رح نساوي وصفة المعجنات باللحمة، كتير طيبة وشكلها كتير حيكون حلو. هلأ بنبدأ، بس طبعا أنا علي عتب عليكم كتير كبير وكتير زعلانة منكم. المشكلة إنه أنتو عم تفوتوا على الفيديو وعم ما عم تكملوا الفيديو للآخر، هي أولا. يعني عم تشوفوا الفيديو بتطلعوا فورا، انتو هيك عم تضربوا لي متوسط مدة المشاهدة. انا مو مشان شيء، بس انا هي القناة فاتحتها اول شيء لتعليم الطبخ، تمام، والمعجنات. بقى الواحد فينا شو بيعمل؟ بيفيد وبيستفيد، وانا بحب انه افيدكم، يعني بدكم تشوفوا الوصفة للكامل. اذا ما شفتوها فتوا من اول الفيديو وطلعتوا دغري، يعني شو رح تستفادوا من الوصفة؟ شو رح تعرفوا انه كيف عم ساويها؟ هي اولا. ثانيا، يعني انا بدي اقول انه حلو انه الواحد يشوف قناة صغيرة ويدعمها، تمام. هلا في قنوات ما شاء الله طبخ مشهورة، وانا كثير بفرح لقنوات الكبيرة، ويعني انه عن جد بفتخر فيهم انه ما شاء الله حققوا احلامهم. وحلو انه الواحد مثلا يكون عندك قناة صغيرة كمان تدعموها وتوقفوا جنبها، مو بس القنوات الكبيرة. انا هذا اللي بس حبيت اوصل لكم اياه، لا اكثر ولا اقل. شكرا كثير لكم ان دعمتوني ولا ما دعمتوني، شكرا كثير لكم. هي قناتكم صغيرة، ان شاء الله باذن الله بتكبر وبتصير ان شاء الله مثل ما بدكم واحسن. وشكرا كثير. هلا انا حطيت هون لحمه على العجين، تمام. هلا ببلش حط ضيف فوق منها جبنه هيك، تمام. نسكر الاطراف هيك، بناخذ الطرف الثاني كمان هيك، وبنسكر على الاطراف مع بعض هيك. شايفين معنا شلون صارت طابة مثل ما نحن بدنا اياها، وبنبعدلها هيك. شايفين اصدقائي؟ كمان نمسك هدول الاثنين اطراف هيك، بنضربهم مظبوط. نرجع نمسك هيك وبناخذ الطرف كمان هيك وبنسكرها على بعضها. بنرجع كمان بنعمل لها هيك. شايفين اصدقائي شلون صارت؟ هلا بعد ما خلصنا وحطيناها بالصينية اصدقائي، هلا بنعمل هيك، نفتح هيك فتحة، نعمل هيك هلا وبنفتحها هيك. شايفين اصدقائي؟ هيك تمام، يعني مثل شكل، تصير مثل ما مثل شكل الوردة. هيك نرجع بنعيد نفس الشي. اول شي بنعمل هيك، بعدين هيك. نعمل هيك كمان، بنعمل هيك، بنعمل هيك بهذا الشكل. هلا اصدقائي من حط، طبعا حاطين نحن هاي بيضة وشوية خل بس بقلب البيض مشان تعطيني هذا اللون. ندهنه ندهنهم هيك، خليهم هيك على كافة العجينة كلها. هلا بندهنهم كلهم هيك، تمام، بس على الداير اصدقائي عشان يعطيني هذا اللون الحلو. اصدقائي هي وصلت معكم لنهاية الفيديو، نهاية الوصفة. هيك طلعت معنا الوصفة، ان شاء الله تكون نالت اعجاب. وهيك طلعت معنا، شايفين اصدقائي؟ شايفين ما احلى فتحة العجينة؟ ما شاء الله بتجنن. بتمنى تكون عجبتكم، وشوفكم فيديو جديد. سلام.